هلا، شلونكم؟ شخباركم؟ بداية الفيديو نقول اللهم صل على محمد وآل محمد. اللي ما مشترك بالقناة خليه يشترك وفعل جرس الإشعارات. مثل ما تشوفون اليوم حبيت اسوي تعزيلة على المطبخ. تقريبا صار فترة صاير هوسة المطبخ كلش، فقلت خليه اعزل، اللي احتاجه اخليه واللي ما احتاجه اطلعه انطي، او اللي كلش ما يفيدني اشمره. فمثل ما تشوفون هاي الهوسة، طلعت المواعين، البهارات، ما خليت شي بالكاونتر، خليت بس جرارة واحدة. هاي استعمال يومي، اشتغل دائما اطلع المواعين وارجعهن. اول شي بلشت جلفت الكاونتر، جلفته ومرتبة، خليه زاوية شوية معطر. وعليكم صوتي لان كلش مريضة، فخليت شوية زاهي ومعطر ومسحته، نظفته تنظيفة مرتبة. واكو اماكن صار عليها بقع مال دهون، خليت لها مزيل الدهون على مود يروح في فد 5 دقايق الا رجعت غسلته. فهنا صار يلمع لمع، وبعدها ما قدرت اصور لكم لان اشتغل وهاي ما عندي وقت. فسويت لميت المطبخ ورتبته، صفطت المواعين، شلت الزوليات. طبعا ما احكي لكم، ما اعرف اكو كم صرصر داخل جو الزولية، ما اعرف منين. فبعدها بلشت غسلت الحيطان، طبعا يلمع اللمع. بعد ما كملت الحيطان اجيت للسنك، مثل ما تشوفون خليت شوية قاصور وزاهي، لأن صار يومين تراب وتعرفون، فصاير طين طين، حتى من أغسله ما جاي يتنظف، فقلت ما يفيدني غير القاصر. وبعدها جلدته بالجلافة، لأن أماكن أبد ما طلع بي حتى من خليت القاصر، تشوفون. وهسه السنك صار يلمع. وهسه خلصنا تنظيف، مثل ما تشوفون رجعت ميز الطعام لهنا، كان هناك فخليته هنا، ونظفت الكاونتر كله، الحيطان غسلتها فما خليت شي. تعالوا خلي اراويكم. عندنا هاي اول وحدة، خليت هاي المواعين، وخليت هاي المكات مال الصيف مال القهوة، وهاي الفناجين مال القهوة. هاي أول وحدة، هاي ما فتحتها استعمال يومي فخليتها نفس ما هي. هاي ما فتحتها لأن استعمال يومي فخليتها نفس ما هي. وعندكم هاي هم استعمال يومي، الكوابة وسوالف القهوة هنا. وهاي هنا أشياء بسيطة، ما أحب الهوسة. وهنا أنا، خليت بس التمن وال نسيت اسمه، الكهرباء، الطباخ، هيك أشياء بسيطة. وهنا أنا الهوسة مثل ما تشوفون، هنا كل الأشياء اللي أحتاجها. شوفوا لي، هاي المواعين هنا صفطتها، كراتين هذا الله، وهنا هاي الأشياء. وهاي المواعين راح انطيهم. بس يراد الغسل ما لحقت. فهاي الاشياء اللي ما احتاجها كلها راح انطيها، بخليتهن هنا بس يراد انظفهن، يعني الخواشق وهاي السوالف وهاي المواعين لسه مال يوم والقدورة. وهنا المواعين كلش احبهم، ذول القزاز وخليتهم هنا قواري يعني. هاي الصوال الخشبية همات هنا. هاي القوري خليه اشيله لان وجهي يطلع. وجلفت الغسالة جلفة مرتبة طلعت. هنا القدورة اللي ما احتاجها يعني، وهاي ال lunch box، وهاي البطالة مالت هذا جهاز نسوي بيه سفن وببسي، هاي البطالة مالته والمنظفات، ويعني هاي زعابي اللي لميتها، وغير الاشياء اللي ما احتاجها شمارتها. وغسلنا الطباخ بقاصر الا طلع شكله، لان تعرفون صار يوم ترابه والجو ما شاء الله. خلاص هاي طباخنا، ما اعرف ليش جاي تتغير العيون. اهم شي الحائط طلع يلمع، راحتي النفسية انه الحائط طلع يلمع. وهذا الميز رجعته، راح اجيب فراش بس قد ميز الطعام، يعني قد ميز القعدة، يعني هيك فد متر ونص زولي هيك قصيرة اخليها وخلاص. هناك هو هذا الجهاز قلت لكم مالت السفن والبيبسي نسوي بيه، وطرش مسوية فوق الثلاجة مخليتها. وهاي النتيجة، حسيت براحة. وهناك مخلية البهارات على الرفوف وهاي عصا موسى، يعني أشياء بسيطة. وخلاص الساعة هسه ب1:00. أنا لو أدري طالة مريضة، هذا اللي يصحى من المرض لازم يسوي حملة تنظيف. وهذا الفيديو وياكم لليوم.